السلام عليكم ورحمة الله. سمحوا لي شوية معطل، لأن كنت نتسنى الخطاب ديال صاحبة الجلالة نصرها الله. خطبت علينا مسكينة، خطبت علينا والآخر داو للسبيطار، وصاحبته تا هي فيها كورونا وحاملة. هذا هو المشكل. بوريس جونسون هزوه للسبيطار لأن الحالة ديالو شو هذا، وداوه للسبيطار دابا. وصاحبته اللي مازال متزوج بها، صاحبته وحاملة تا هي دابا لقاو فيها كورونا، لأن كانت هي فواحد الحاجة في جهة أخرى، ولكن دابا كونفيرمي بأن فيها هذا. الدنيا خطر، ودابا هذاك اسمو هذاك هانكوك، ماشي هانكوك مصيبة هادي، هانكوك هذاك وزير الصحة. لأن حنا عندنا وزير الصحة، نتوما واقيلا ما عندكمش وزير ديال شنو قلب الصحة، ما عليناش. قال لهم دابا ما يبقاش يتفلى معنا، ولا في عمري تفليت معاه. شاف ولدي يشرب بشكيطه، قال لهم بقيتيش تجريو بالبشكيطات، باغي يمنعها عليهم. شتيها دابا الدري يلاه مشى خسر باش عليه الفلوس، شرب بيكالا، ودابا قالوا لي لا، دابا قال لك غادي كونسيديريو. ايوا دابا القضيه صعيبه، ولكن دابا كما قلت لكم في النهار الاول شحال هذه بان من نهار بديو درتو داك الحجر ولا الكياس درتو على الشعب المغربي. قلت لكم عطيوه الخمر وعطيوه، خليو ليه الخمر باش يشريه في شعبانه، وعطيوهم الكيف. ودابا اليوم تسمع واحد طبيبه ما اسمك طبيبه الشامه، الشامه ولا الشمه ما عليناش، شامه، طبيبه الشامه قالت لهم بان خصكم تسهلوا معاهم بالناس صحاب السبسي، لان السبسي يقضي على كورونا. عرفتي ملي ديك وضربها في السماء او يدخل لك مع الاير ويف ديك الكيف طاف. انا قلت لكم شحال هادي، قلت لهم داك الكيف اللي مسيطر عليه هذاك اسمه هذاك التوفيق ديال الديانه، وزاره الديانه، دوك الاراضي اللي عنده في الملك ديالو. قلنا لهم عطيو الكيف يفرقوا عليها، ولا يبيعوه يدوزوا للدروبه يقولوا شحال بغيتي، 50 غرام 100 غرام 200 غرام، قبطات جوج قبطات. الناس اللي تيعملوا القبطه ياخذوا القبطه وعادي ينقيوها ويقطعوها، واللي ما عندوش راه يعطيوه داكشي صلاب، ما عليناش. فلهذا حنا قلنا هذا دابا الاطباء تما متفقين معايا على هادشي ديال الكيف. ايوا كيما عم نتكلم انا، لان الناس بقى عليا بالسبان، يا الجاهل يا هذا يا هذا يا هذا، انت ضد الاسلام، انت ضد المساجد، انت هذه. شوف شوف انا كيما قلت لك، انا هذا العبد الفقير، هذا انا احسن منك، انا مسلم احسن منك. باش تقول لي المسجد بيت الله، ما سيدي بيت الله وبيت المواطن. المسجد اللي ما غاديش ينفعني ما عندي ما ندير به. واش فهمتي؟ المسجد خصو يكونوا فيه بزاف الحوايج، يكونوا فيه قاعة ديال الأعراض ديال الموتى، فيه قاعة فين يغسلوا الميت، قاعة ديال الممرضة، قاعة ديال الطبيب. ولا عندكم الفلوس وتجمعوا الفلوس، شريو سكانير ديال هي السكانير. هذا هو المسجد. عاد المسجد ملي يعيك عندك الارض، دير ايطاج الفوق ولا دير ايطاج سوسول، ودير هذا، ويبقى المسجد خدام العام كله. ومن دخلوا الفلوس ديروا واحد الممرضه تقاعد، جيت تما تقول البراوات عباد الله، تشوف الدراري، جي طبيب تا هو متطوع ولا كاع خلصوه، ولا يتخلص من عند الناس بواحد الثمن قليل. هذا هو المسجد. هذا المسجد اللي ما فيش المنفعه ماشي مسجد، لان خصنا نتقدموا مع الوقت. هذه راه 2020. واش خباركم ولا مخباركمش؟ اش اجت بالهجري 1483، ما عليناش. فلهذا يا ذاك المنافق اللي باكين شابعين فيه سبان، هذا قال لي واحد السيد منين جا؟ قلت له انا جاي من الدار البيضاء، منين جاي؟ ما جايش والو، بحالي بحالك، غير انا مسلم بدون نفاق، وانت مسلم بالنفاق. انت بغيت تحقرني بالمساجد، يعني ملي قلت لكم راه ما دار خصو يتاجل، ما فيه عيب. نتوما كاينه في الحديد ولا ما فاش كاينه، الا مرضتي الا كنتي مريض كل رمضان من بعد مثال رمضان تصوم يومين 3 ايام، داكشي اللي ضيعتي تصوم. ايوا دابا حنا عندنا هذا المرض ديال التاج. ايوا الناس مرض داكشي، علاش ما نحنا نأجلوه ونديروه في نوفمبر،
نديرو في نوفمبر ونصومو، ملها نصومو 6 سوايع في النهار لأن النهار هذا يكون قصير، وملها نخلصو الكريدي اللي علينا. ما فاهم واش الإسلام ولا تران ما تيخرج من السكة. تا التران تعملو داك الاكتشانج ويزيد. وانتوما شنو هو؟ ما ترجعوش الإسلام قابل للتغير. الإسلام واحد الإنسان، واحد الديانة. انت كاع العالم حاسدين عليها، وجي نتايا نعوذ بالله من الشيطان غادي نسبك وانا لابس هادشي. ما تقولش ليا من حقكم تسبوا ديروا اللي عجبكم، زعما كي مسكين ما طلع للجنه، ما طلع للجنه لا والو، الله يدير امك تطلع في الحفره بحال خوتك، فهمتي؟ ما كاين لا جنه لا والو. بحال باك تتسب فيا عول على الجنه والله ما طلع ليها، غادي يطلعوا ليها غير الاعضاء ديال المعهد العالي الملكي تاع. فلهذا اخي المسلم المنافق، شوف المساجد، ما كاينش المساجد غتبني مسجد وما فيش هاد التسهيلات، ما تبنيش ليا. انتنا واش عباد الله جردة داك كارتي قلتي واقيلا فين جردة، ناضو هادوك المتطرفين تيجمعوا فلوس باش يمشوا عند السيد العامل، تقاول انت ولا العامل، مشاو عند السيد العامل باش يحيدوا الجردة في تريحوا الناس متقاعدين وداكشي هذا، وجا هو بغا يدير لهم الجامع تما. شوف هذا واش هذا اسلام؟ هذا اسلام؟ بلا ما نقول لك على البار، جو تبني لي الجامع على البار وتسد لي البار ديالي، كاع ما نتكلموا عليها، خليها هذيك. دابا هذه جردة تيتنفع بها كاع المسلمين واللي ماشي مسلمين، وتنوضوا نتوما المتطرفين وتقولوا حقا بغينا نديروا المسجد هنايا، جيت تما كوزتي. ها ما ديرهوش الاسلام الطريقه ديال لا ولا كنتي تصلي في دارك شو يديها فيك. واش نتايا خصك ديما تبان غادي للجامع وجاي وهذا وهز معاك البدعيه وهذا وهز معاك اسمها شي يقولوا الزربيه وشنو هذا، واخا ونصباط وجاي. شنو هذا اسلام؟ شوف الله يرحم باك، الا بغيت تسبني اش نقول ليه؟ تكون منطقي، فهمتي؟ كيما قال سمو مروك، مابقاش حل فمكم كاين الكلاب حاشاكم. قالوا لي بان العفو، وقال الملك عفو، الملك ما شناش، وشنا الملكه اللي كبر من في العمر تقريبا الدوب ديال العمر ديالو، ولا تخطبات مسكينه هذا وهذا، قالت لك راني معاكم هذه وهذا دابا حنايا غادي نمشيو عندنا في البرنامج نقولوا لهم تيقلبوا لينا على الملك فين هو الامير والاميره، خصنا هادو بغينا نشوفوهم فين هو، وتوحشنا الملك ديالنا في السراء والضراء، خصنا ما يكون حاضر يخطب علينا. بغينا نعرفوا واش ديك اللائحه ديال العفو واش باعوا وشراو فيها، لان مش صحاب الريف، صحاب ورزازات، صحاب جراده، صحاب الدار البيضاء، سطات، مول الحانوت، القناوي، وزيد باش تفهم حتى شي واحد. كيفاش درتو له 5645 كيفاش درتو له هذا؟ ودابا هاد اللجنه ديال العفو وقيلا ضربت الفليسات اللي باعوا العفو، كيما تيبيعوا ديما، هذه معروفه تيبيعوا العفو، فهمتي؟ من داك الكافنا ولا تقول انت مدير السجن، من هذاك هذا وتيوجدوا لك الدوسي وتيبيع، ويدفعوا لك وزاره العدل يدفعوا اللجنه وهذا وكلشي مدموس، تبيعوا البلايص. حنا قلنا لكم باش تعفوا علينا على هاد الناس حب الراي وهادو ماشي تعفوا على ما عرفتش على من عفيتو، ما عرفت والله ما عرفت على من عفيتو. دابا نتوما قال لك الملك عفو، الملك ما شفتوش والله، ما شفناه توحشناه، بغينا نعرفو فينا هو. قالوا ما بغينا. دابا انا علاش لبست اللبسه؟ باش لو واحد يشوفني بهاد اللبسه يقول تيشبه الملك، وانا ما تنشبه حتى شي واحد، شبه الكراي، فهمتي؟ هادي عطيها لي ماما فرنسا، هي هادي شتيها ماما فرنسا، عطيها لي ماشي لي، عطيها لبا. لأن با كان خائن، كيما قالوا الآخرين، كيما قال داك ولد القحب هذاك سامسون، قال لهم باه كان با كان خائن. ما عندناش يقول اللي بغا، فهمتي؟ عطاه هذاك، مشي شوف مو كيجدي عليناش.
فلهذا الإخوان الله يرحم بها والديكم، الله يرحم بها والديكم، ما نبقاش تقولوا أنا ماشي مسلم ولا هذا، حشومة عليكم حشومة عليكم. أنا قلت لك المسجد اللي ما فيش هادشي ما عندنا ما نديرو، وتكون فيه كاردوري للدراري الصغار يتعلموا هذا ويقراوا القرآن يحفظوا القرآن ويعملوا تاني فيه الرياضة، فهمتي؟ ويدخل لكم شوية الفلوس، دخل شوية الفلوس غادي يخلصوا بها هذاك. قاعة الرياضة حرام في الإسلام الرياضة، وديروا فيه الدوش. الناس اللي ما عندهمش يجوا يدوشوا تما بشي ثمن قليل يدخل يدوش ويسكن فيه تما، وكنديرو الدوش بالماكينة هذاك قول يا جماعة أنا قود مابقاش تريح لي تدوش النهار كله، معليش ندير بحال داكشي وعلاش لا. وهذا هو المسجد فيه شي عيب. أنا قلت لك هاد المساجد دابا صافي ديموضي، ما عندنا ما نديرو بهم صراحة. إلا ما كانش غادي ينفعوا الساكنة وينفعوا المسلمين بحالي أنايا، ماشي المنافقين المسلمين، ما عندنا ما نديرو بهاد المساجد. أنا نقولها وعيدوها وتحمل المسؤولية، فهمتي؟ ما تدخلهاش في الإسلام تقول أنا كافر ماشي كافر. واش عيب بدك دير لي جامع ودير لي في قاعة في ممرض وفي دكتور وفي سكانير ولا شي تقول شي ولا تا دانتيست، علاش ما يكونش فيه دانتيست؟ علاش؟ غرف وتعليم اللغة، واحد ديال اسمو ديال الكمبيوتر روم، فهمتي؟ باش الناس يتعلموا هذا، وقاعة ديال القرآن. علاش؟ هذا هو إذا كان هذا محسن، وهذا هو المحسن يقوم بهذه الأشغال، ماشي يدير لي 4 حيوط يقول لك هذا ويعطيها كاسمو هذاك البوينتي داك التوفيق، يقول لي هكا تبرعت عليك بجامع. لا ما تبني لي، ما نبني لك داك البنيه غتبني لي يريب عليك. إلا ما ديرش لي هاد التسهيلات في المسجد ما عندنا ما نديرو به. بغينا المسجد ولا الجامع يخدم الكوميونيتي، فهمتي؟ ولا ما فهمتيش عاود نكرك. هذا a reason with you now, so don't fuck push me. قد علي بك اللغة يا brother you are not Muslim, you're the fucking not Muslim, I am the Muslim because I don't do no harm to anybody, I am here on my own. بالمروكي الحاجة بيلا بونسوا، فهمتي؟ هذا داخلين سوق راسنا، فهمتي؟ وهذه في حالي هذا قلنا لك نعاود لك المرة الثانية عاود نكرك. قد تخلعني بهذا تقول لي هذا أنا راني مسلم أكثر منك، أشهد أن لا إله إلا الله ومحمد رسول الله، ونتايا أبي راس كيما قلت لك قبيله. ناري تنسمع هذاك شي واحد يقول ليه مامون مبارك دريبي تدريب له دريبي مثلا، قال لك شاف النبي 2 مرات. اللي اكثر من الفاكين كورونا هذه، قال لك شاف النبي 2 مرات في النوم ديالو. هذاك اسمه ذاك الله الملك الحموشي شاف النبي صلى الله عليه مرة وحده، وهذا شافو 2 مرات. قال لك هذا خارج عن طبيب النفس، ولكن من الناس جوجلاوه وتشيكاو عليه ماش من طبيب النفس ما عرفش. هذا بك عليهم هادي وهذا والله والمالك ديالنا وزيد لا بدي ندخل في المالك بزاف، لكن راني ما عرفتش قد اللعبه ندخل المالك، راه هي دايره باينه فيه بانه منافق. كاع اللي بغى يبدا يجبد المالك تعرف المنافق، فهمتي؟ فلهذا هذا اسمه مامون مبارك دربي ولا ما عرفتش هذاك السميه، شكون اللي كان خصني. وسمعت بان هذاك دوك السيكريتي ديال المستشفيات قال دابا ولاو دوك اسمهم دوك اللي تيكونوا في مويه بارده دوك اش نقول لهم القراب ولا شنو هما دوك اللي تيكونوا في جامع الفان تيبيعوا الماء. دابا دوك السيكريتي دابا تيبيعوا الماء للناس اللي مرض. دابا داروا بيزنس ولا يبيعوا الماء السيكريتي مع الفرمليات، تيبيعوا الماء للمرض. هادي ماشي بومبا، هادي فوت بومبا هادي. واش هاد السيكريتي هادو واش بغا يكون؟ تيبيعوا الماء عباد الله، تيبيعوا الماء للمرضى، تيبيعوا لهم الماء. شتي؟ هادو السيكريتي ديال المستشفيات هادو.
سير قول الحموشي ولا قول لك جو بيتشي ولا شي حاجه. انا نقول لك من هنايا فهمتي. فيك محمد السادس، انا قلت لكم اي سبيطار فيه محمد السادس، محمد الخامس، الحسن الثاني ولا الحسن الاول، هادو عرفوا ما والو، لانهم تيستعملوا الاسم ديال الملوك وتيبقوا على تيسلخوا في المرضى. واش عباد الله الاطباء ديالنا، اطباء عندهم تجربه اللي عنده 20 عام في الحرفه كلشي تيموت اللي مات. في سيدي مومن، في سلا، في الرباط، ما عرفتي تيموتوا. علاش؟ لان ما عاطينهمش. لا ما نثق بهم، لان هنايا وتيموتوا هنا وتيموت عن الاطباء، لان ما عاطينهمش دوك الماسكات ودوك الكسوه وداكشي، ما عاطينهمش ولا ما كاينينش بزاف. ايوا هذا كيفاش دابا الطبيب يجي ولا ما عاطينهمش؟ دابا مساكن دوك اللي عندنا داك ما عاطينهمش هذاك بروتكشن، ما عطيناش لهم. وتيموتوا مساكن الاطباء والممرضات، حتى هما الممرضين والقحاب السيكوريتي ما تيموتوش، وراه هما اللي يدخلوا كورونا، لانهم طفيلين هاو في الباب، هاو في الداخل، هاو في الكوريدور، هاو خارج، هاو هذا هاو زعما قاعة الماء عامله كورونا تيبيع على الاخر. هذاك اللي في نعس اللاموسيه تيبيع عليه، وهادو داخل ما لابس الحوايج الاول. هذوك السيكوريتي الا كان شي واحد يتصنت ليا، ماشي بحال داك المندوب داخل السبيطار بلا كسوه بلا والو، شاف واحد الدري تي اون ستاج، انت شكون انت هنا، شكون دارك هنا، بابا بابا بابا، قال لي ما عرفتيش. واش بيعرف فيك؟ كاينه تصويرت الملكي اللي كاينه نعرفوها، هذا تكون معلقه في الحيط. اما انت شكون؟ قال لي انا هو المندوب ديال الصحه في هذه الناحيه هذه. باقي ديك مره راكش عارفين. والسيد جابوا مدير المستشفى، وجابوا الطبيب الكبير، وجابوه باش يدير ستاج ويساهم في هادشي ديال الازمه ديال كورونا، وتيتكلم اللغات هذه. هذا الدري واحد جا قال لي خرج عليا بحال السبيطار ديال باه، خرج عليا فيه الدبلوماسيه باش يمشي عند الطبيب، عند المدير المستشفى، يقول لي شكون هو هذاك السيد، هذا يفسر ليه، ومن بعد يستدعيه ويخرجوا من الباب الاوراني. وتا واحد ما شاف قدام عباد الله، قال لي ما عرفتينيش. واش نعرف مدير امك؟ ما نعرف فيك كاع. ولد القحبه شفا، الا كنتي مندوب ديال الصحه في الناحيه هذيك. وهذيك النهار البوليس واحد القايد خارج تيعمل ديك الباترول شي في واحد الكارتي ديال دوك الشفار يكونوا السياسيين. خرج قال لي الاخر قال لي خصك تدخل لدارك. قال لي ما عرفتينيش. ويلي علاش نعرف فيك؟ ويلي ما عرفتينيش شكون انا؟ يعني دير امك ما انت والو، بحالك بحال عباد الله. ملي تيطبق القانون تيطبق على اي واحد من اللي وجبد، فهمتي. واش انا وليت لاستيك؟ ما عرف فسروا لي علاش من اللي وجبد. فلهذا خليني نتكلم معك الله يرحم باك، ولا عييتي؟ انا نقول لك. قال لي الناس تعمل الشغل ديالو، قال لي ما عرفتيش شكون. دخل دير امك للدار ولا طلع دير موفر قول نمشي ناكل العصا. ديك الساعه نشوف واش تكون. دير حالة طوارئ يا معلم، حالة طوارئ. الاخوان ما تنساوش تفيقوني غدا مع الصباح، فيقوني بكري باش نشوف واش جاني تشيك من عندك الفلوس اللي جمعتو، واش هذا عطيني حقيت انايا. قال لك نهار 6 في الشهر. واحد كتب لي، واحد تيفهم زعما كي سبيك انجلش. ار يو جيتين ويلفير؟ فاك يو. اش من ويلفير؟ انا عندي بنشن. كون كانت البنشن ديالي قليل على الويلفير كنت عطيوني هما الويلفير اوتوماتيك، وانا ما البنشن ديالي كثر من الفلوس اللي خصني نعيش بها. دونك ما عندي لا ويلفير ما عندي الله. وانت دخلني فيك في زكك وشمو. يا العطاي تسقسيني بهذا السؤال تستهزأ بيا. واحد قال لي يدوخني، هو عنده جي كينيدي، هو عاوتاني داير جي اس. قال لي هالو، انا نقول جي اس. جي اس راه جروب عندنا في الانجليز ديال الدراري كوع، ما عليناش فهمتي. قال لك تحيه سي جي اس، تحيه. ديك الدريه اسمها لي، ديك الدريه منى قالت لك مشات. قلت لها انا ولدي، قلت لكم انا ولدي مشى للمكسيك 3 fois رخيصه، 10 ايام ب 1300 ماكله والشراب وكلشي،
وداكشي ديال الليل معناه. وهي قالت لي نمشيو من لاس فيغاس نمشيو للكارابيين ولا المكسيكو ب 1200 دولار سيمانه واكلين شاربين. وتشات لك 300 ديال الدولار تمشي مع الرويال 1500 وزيد عليها شويه ديال الباكاج وزيد عليها ثاني البايزه غتخون ليك وزيد عليها واحد ساعتين ديال الطريق ديال التعطال و1500 وعاد لحق المغرب وعاد ثاني تشبع بوسان. بوس يا ما تبوس، بوس يا ما تبوس، بوس يا ما تبوس. على سلامتك مالي جاي من السماء تقول لي على سلامتي. جا هذا خصك تدور مع هذا وتدور مع هذا وتدور مع هذا وتدور مع هذا وتدور مع هذا على خوك واحد يجيب لي شي رويحه. واش من رويحه؟ عرفتي ندير لهم انايا نمشي ديك واحد المكاسه تبيعوا فيها الريحه بونبون نشريهم باكيه كبيره الريحه ندير لهم اخويا. هو باغي يمشي يشري باكو رابان ولا اراميز ولا دولشي كابانا 60 70 80 القرعه نشريها ونديها لي كادو. وعلى الاخر يقول لي جيب لي قميجه نلبسها معاها. واش شي لبسه ما نديها له. ما نمشي لا المغرب لا وكتاريف هادوك المغاربه ديال الطاليان نتوما هذوك الطاليان ديال الاسبانيون الا كنتو ولاد الناس تعترفوا بالخير قضيو العطله في اوروبا. عندكم الاختيارات قضيو العطله في اوروبا باش تقولوا للناس ديال اوروبا احنا معاكم ما غاديش نخرجوا فلوسنا غادي نساهموا في السياحه ولا في الاقتصاد المحلي. هذا نداء. انا ماشي نخطب عليكم انا هذا نقول لكم انا بعدا انا مش صالح ما غادي مش هذيك دير 100%. اذا كانت فيكم النفس وكنتوا رجال وتتعرفوا بالجميل هي هادي ولا نتوما تنساو بالخف غتمشي كورونا. راه جمعي داك الزبل باليزه فوق باليزه فوق باليزه وثلاث ايام نتوما الخنز في الطوموبيله ما كاين لا عومه لا والو. حتى تلحقوا الباركو عاد تبقاو تعملوا لا ميلونج ما عليناش. لهذا اللي بغى يشبع فيها سبان يشبع فهمتي. انا قلت لك اذا كنتو الناس تعترفوا بالخير هذا العام ما تمشيوش مع الرويال وما تمشيوش للمغرب. ما دالك كانت امك ولا باك تقرب يموت ولا شي حاجه هذيك مسموها وصافي. ولا كاع الدعاة الضروره صيفط لهم شويه الفلوس وما تدخلش وتقام عليك رخيصه ودوز واحد 2 سيمانات مع ولادك ولا 3 سيمانات من برا وفرحانين وانتم مالك خارجين كل ليله تشرب لي كوكا كولا ما ليناش. هو هذا كلشي. ومره صلى قدام عباد الله في الرمله في لابلاج يقول لهم بانني مسلم. انا I am from Morocco. I'm going to say my prayer بالزعت. شتي البساله كي دايره. شنو علاش نتكلموا على الثاني شنو دابا خصني ثاني هذا غادي نديرو ديك اسمها ديك الكارطون عاوتاني في هنايا. هيا نكتبوها شتي. هيا باش ما ننساوش فهمتي. هيا كاتبينها لكم هنايا. اللي شاف الملك ولا شي يقول له دينو اللي خطب علينا يقول له قال لك اللورد ابي بغى يشوف بغى يتصنت لك بغينا نعرفوك باش نعرفوا شنو هو هادشي شكون اللي مشي البلاد وشكون اللي دار ديك اللائحه ديال العفو وعلاش جبال ريافه ما خرجوش ورزازات وجراده والدار البيضاء ومول الكاسكيطه ومول الحانوت والقناوي وداك ماشي واحد يقول لي بابا وشي حاجه السميه عنده. هادو علاش بغينا العفو يشمل هاد الناس هادو لان هذيك اللائحه هذوك اللي عفيتي عليهم ماشي تا هو ما واش ما كاع ما فبرش تيجيبوا لي الليسته وصافي. هذوك القواده اللي في اللجنه لجنه العفو ودوك السماسريه ودوك المديرين ديال السجناء ولا المضرعه ولا شي يقولوا لهم هذوك اللي يديروا كثر هذوك هما اللي تيضربوا فيها الفلوس. ويقول حق الملك يقول الملك ما واش الملك غادي الملك غيلعب معك الكره الملك يلعب معك الباسكيت الملك غيمشي يلعب معك السكيل الملك غادي يبني لك الدار الملك غادي يهريب لك الدار الملك. هادشي هادي خلينا الله يرحم باك ويلي السيد هذا ويلي هما كاين هذا دوك المنافقين. ايوا صافي هادشي اللي كاين. تكلمنا على داك اسمه مامون مبارك دريبي ماشي هذيك من الصالحين مش من صالحين تقود
ما كيخمق لها عباد الله. انت هاد المينيكات شتي داني دبرت عليها، تنجمع المينيكات شتي هما هنا البي ديك اسمها دير لها فالي هذا ما نطولش عليكم، غنمشي بحال هادي ندير لنا صافي ما كاين والو. هذاك بوريس راه دخل للسبيطار، صاحبته راه فيها الكورونا كونفيرمي، ولكن خطا لأنها حامله. والملكه بخير وعلى خير، راه خطبات وقالت لنا حتى هي معانا. ايوا هادشي اللي كاين. وبرنس تشار فتح السبيطار، فتحوه بديك بفيديو لينك، ماشي ديك اللعبه ديال قطع ما تقطع. داروا ليه التلفزيون وهو لهيه في اسكتلندا، وتيتكلم معاهم في الماكينه بحال هادي، ولهيه تشوفوا قال لك الممرضه انتيا غادي تمشي وديكلاري السبيطار نايتينغيل. هذا اللي بنوه في الاكزيبيشن، هذا خدام. ايوا لهذا بدنا نطلبوا داك. واش تطلب عندك؟ ما تطلب من الشفار، داك وزير الصحه يمشي يشري الماتيريال باش يعطي للاطباء باش يحميو راسهم. راه الناس هما الاطباء تيموتوا، والاخرين ولا القحمه واش يجي يخدموا حكا فيهم مرض بالعاني. فهمتي؟ هذوك الاخرين صحاب الكلينيك، هذوك الشفاره ماشي الشفاره، هذوك الجزار هذوك. سخنت ياك. اليوم الحل كان زوين، النهار كله وانا خدام تنغسل نقي الكراج ولا نحيد الزبل ولا قالوا لي لوح بشكيطه، قلت لهم ما نلوحهمش، نخليهم انا نبيعهم شي واحد ولا المروك. نهار يمشي بغى يمشي للمغرب نسقهم ليه في الطوموبيل يعملهم من الفوق ويديهم من المغرب. فلهذا خليني نمشي بحالي الله يرحم باكم. وراك وعاود لك هراك. إخوان المشاركين راه فتنا 30,000، أقول لهم بارك مسعود. لا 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 ما خصنا والو. نهار 7 في الشهر غادي نحتفلو، قلنا 7 في الشهر 51 عام وأنا في هاد الدولة هادي. و 51 عام باش خرج من المغرب. البحر خرج من المغرب بكثرة 1969، و7 في الشهر دخلت لندن. إيوا غادي ندير واحد باش نكملو 51 عام. والحمد لله بخير وعلى خير، وما خصناش وما عندناش وما خصناش. فهمتي؟ والحمد لله هنا كلشي فابور. فين تلقى بحال هادشي؟ فين غتلقى بحال هادشي؟ تعيط للطبيب تيجي عندك. الا ما قدرتيش تمشي مليح. فيها ديرها في المغرب والله ما يجيكش ولا الحرام. يجيو دوك صحاب البومبيه 500 درهم باش يجي عندك. 500 درهم ياك والله ما عرف. خلينا نوراك ونعاود نكررك. اخوان ما تنساوش تشاركوا، تابونيو، سبسكرايب، بارطاجي، شير، وفرقوا بعضياتكم. كليك لايك ديسلايك ولا كنتي ولد القحمه سينيالي. فهمتي؟ نتوما سينيالي وانا نعمل ابيل وغادي ما خاسرين والو. فهمتي؟ تدعيو بوحدكم يا صحاب اليوتيوب. وين صحاب اليوتيوب انا نقولها اليوتيوب بس دابا تيحبسوا بعضياتهم. اليوتيوب شوف بني عمك، ماشي ديك واحد يدخل سوق راسو وواحد بكر تينوضو هذا. فهمتي؟ ولكن مازال ما عنديش السميات. نهار يكون عندي السميات نحطهم لكم هنايا. فهمتي؟ ما عندي ما خاصها والو، كيما بغا يكون ديال مو. فهمتي؟ انا نقول لك الصراحه. خلي كل واحد يترزق على الله، كل واحد يترزق على اللي بغى يترزق، واللي بغى يتكلم، واللي بغى يخطب، اللي هذا وهذا. تصنت ليه خذ داكشي اللي عجبك، واللي ما عجبكش نسى ودوز بحالك وزيد عند الاخر وعند الاخر وعند الاخر وعند الاخر وعند الاخر. صافي ما يبقى تبلوكي ولا ما تبلوكي ولا شي. اشنو انا تنبلوكي عباد الله هنايا. هذوك القحاب اللي ما عنديش كيفاش نجاوبهم. تلقى لك كيفاش نجاوب ما نلقاش، ندير لهم نحيدهم بصافي. ما فين مرباح تيسبك وما قدرش يخليك يعطيك الفرصه باش تسبو. انا ما كاين اللي يسبني وعنده عن اخلاقيه فاش نسبو تنسبو. معقول. سي خلينا ندير لكم الصفاره تبقى تشدوا بيا القدا. هو هادشي اللي كاين. فهمتي؟ واحد قال لي دير 15 دقيقه، واحد قال لي ما ديرهاش، واحد قال لي دير اكثر من نص ساعه، وانا خويا ما عرفت ما ندير. فهمتي؟ Your last order at the bar please. Your last order. المرة كي داير اليوم نهار زوين. اشنو؟ مشيتي للبحر؟ اش من البحر مشيتي ليه؟ هذا اللي هنا غير الناس.
تقلب على جوا منين انت واش تسمعش الراديو؟ واش قالوا لكم ما تمشوش؟ قال لك الخاوي. الله الحمد لله كلشي يا الاخوان. خصنا نديرو شي قويميله. قال لي واحد طيب لي رفيزه. ايوا ندير الرفيزه، عندي الحلبه عندي العدس عندي كلشي. غنديرو الرفيزه علاش لا. غنشوف كيفاش ندير داك، ندير المسمن ديال بالخف ولا نمشي نشريه احسن. بقى نمشي نشري ما فيهم داك الزعر طق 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 لي الزيت يخمر. لا نمشي نشريه ونطيبو الرفيزه. لا كلها مزيانه الرفيزه مع الايامات مزيان. ايوا هادشي كذا خوتا صافي. ها يلا يو لاست اوردر بليز ات بار. يو لاست اوردر. زين لاباس ماشي تفيق قدام على الصباح. ها حتى 10 ماشي يجي الفاكتور 10 ونص. هي عليك. صافي غدا يجي الشيك. ويجيبوا لي نصرف حتى البنكات بعاد عليا انا من البنكات. ما عندكش الكونت يخشوا لك الفلوس. ايوا دير كونت. ها لا تعطيهم الكونت ديالي. مصيبه هادي. يلا finish your drink and piss off please. نسدو بكري. دابا هو التلفزيون عندنا يعني غير الريبيت ما ريبيت فيلمات قدام داكشي ما كاين والو دابا فهمتي. ما يقدروش يديروا برامج ما يقدروش يتجمعوا فهمتي. دابا دوك الاذاعه كل واحد مريح في دارو تيتكلموا بحال هادشي بحال يعني هادو تيتكلموا بعضياتهم. ما يقدروش يجمعوا. كاين بعد لي دي جي تيديروا البرنامج ديالهم فهمتي. غير انا عندي الزهر نديرو من البراكه. قال لي واحد عندك براكه. ايوا دير ماك البراكه تقدر تشريها ما عليناش. ديال المره عنده براكه ما عرفتش البراكه كي دايره هادي. ما عليناش. فلهذا غادي اجا المركز. خلصي كريدي ياك. ها حتى تنسى فهمتي. بغيت نقلب كتاب. خصني نقلب كتاب شوف واش خلص. خلص. ندير معاه كريدي واخا هو مكحله كاع مع لي بنك. انا تعطيه كريدي حيت ما عنديش ديك اللعبه ديال كريديت سكور فهمتي. ما نديرش انا. يلا سيدي الله يطول لنا عمركم. تصبحوا على خير.